السلام عليكم. انتما غتشوفوا معايا البسطيله كتجي هما المقادير، غتلقاو المقادير ديالها كاملين مضبوطين، كل حاجة شنو فيها. هنا كما كتشوفوا البسطيله ما شاء الله كتجي بسطيله عائلية. المهم نتوما في الدار ممكن انكم ديروا فقط شوية، ممكن تستغناو على شي حاجة، ممكن تعوضوا بشي حاجة، كلشي غنقول لكم في الفيديو. غير هو حاجة واحدة اللي كتكون اساسية. شوفوا غادي تاخذوا جوج فلفلات غتشووهم وغتحيدوا غتنقيوهم، يعني غير القشرة ديالهم، ديك القشرة اللي كتكون محروقة فقط، ما تغسلوهم حتى حاجة. وديروا الحامض وديروا الربيع، المهم جوج ربطات بطاء ملنوس وبطاء قزبور وجوج مصيرات والثومه، واحد 3 الضريسات ديال الثومه ولا 4 على حسب. وتاخذوا ديروا الملحة، غديروا البزار، غديروا في الاخير واحد معلقه عامرة ديال العطريه كما شفتوا ديال هذه ديال البسطيله، تلقاو واحد ماني الحلويات، معلقه التحميره ومعلقة صغيرة ديال السكينجبير وراس معلقه ديال الزعفران. شوفوا هاد الشرموله كتجي شي حاجة واعرة خطيرة. هنا كطحنوا جوج علبات ديال les champignons، كنديروا واحد جوج بصلات، كنديروا واحد شوية ديال زيت المائدة، من الافضل انكم ديروا الزبدة ديال العبار، واحد 3 ديال ورقة موسى، شوية ديال الثومه. وغديروا بالنسبة هاد الشرموله غتهزوا واحد 3 المعالق، جوج ولا 3، غديروها كل حاجة غنديروا ليها هاد الشرموله، كلشي غتشوفوه في الفيديو. وكتجي صراحة شي حاجة اللي واعرة. وهنا صافي كتشحروهم فوق البوطه حتى كتنزل ديك البصله. هنا الماء ديال الكروفيت اللي سلقنا فيه غنديروا فيه ورقة موسى، غنديروا فيه واحد 2 ولا 3 ديال المنس ديال الثومه، غنديروا شوية ديال الهريسه، ونديروا هاد الشعرية الصينية باش تشرب لينا داك الماء ديال الكروفيت. هنا المقله فيها واحد 3 المعالق ديال الشرموله، جوج ورقات ديال موسى والزبده، وهذه هي اللي غنشحروا فيها الهبره ديال الحوت. ما عندكمش الهبرات الحوت ممكن انكم تستعملوا غير la dinde. La dinde كتشدوه شوية كديروه في هذاك الماء ديال الكروفيت، ديروه في الماء الكروفيت وتقطعوه، وهو اللي غديروا بلاصة هذا الحوت، ومع واحد الطامة ديال الحوت باش كتعطي البنه صافي. وغادي تشحروها مزيان وتعطيكم البنه باللي راها حوت صافي. هنايا الكروفيت تا هو نفس الشيء اللي تسلق وتحيدت له القشرة ديالته، غنديروا ليه تا هو الشرموله. بالنسبة للكالامار تا هي نفس الشيء، تا هي غادي تحيدوا ليها، تنقيوها وتقطعوها وتسلقوها نص سلقه، وغديروا ليها حتى هي الشرموله ديالها مع شوية ديال الزبدة، وغادي تشحروها شي شوية لانه حتى هي ما كتاخذش الطياب بزاف، قد ما طابت بزاف راه كتقصح. شوفوا هاد la sauce خطيرة في المذاق هادي هاد الصلصه. وديروا لها حتى هي الزبدة والتحميره والبزار وشوية الهريسه وورقة موسى باش كتعطي حتى هي ديك البنه. بالنسبة لنفس الطريقة غديروها la dinde. هنا الشعرية راه كتقطعوها حتى هي نفس الشيء، كديروها في المقله، ديروا معها شوية ديال العطريه ولا الشرموله وواحد شوية ديال الزبدة وتشحروها وتقطعوها من بعد. هنا كما كتشوفوا غادي نبداو ان شاء الله في يعني المونتاج ديال الورقة. هنا كنديروا الطبسيل هذاك اللي شدوه ولا شي زلافه ولا اي حاجة، كديروا فيها الزيت والهريسه والتحميره. شوفوا الا كنتو بغيتو ديروا مثلا الحوت، خذوا شي شبكة وسقطروا فيها هذاك الحوت والماء وداك الزيت ديالو عفوا هو اللي هكا هي تخدموا به، يعني باش كتنكهوا الورقة ديال البسطيله. هنا القاعدة ديال البسطيله غنديروا جوج ورقات، ضروري جوج ورقات، ماشي منين نبغيو نقلبوها تشتت لينا ولا شي حاجة. المهم كما قلت لكم في الدار ديالكم ممكن انكم تستعملوا الحجم صغير. هنا فقط راكم عارفين يعني الورشات كتكون يعني كمية كثيرة ديال الناس، ضروري خص المقادير كيكونوا مضوبلين. هنا الطبقة الاولى ديال الشعرية كما قلنا 4 ديال الباكيات دوك الصغار ديال الشعرية، حتى هي الشرموله، ورقة موسى، شوية ديال الزبدة، وكتشحروها باش كتعطي حتى هي ديك اللذة ديال البنه ديال الحوت، واصلا راه déjà طايبه في الماء ديال الكروفيت. كتبقاو تبقى فوق، تبقى يعني ديال شعرية، تبقى ديال الحوت حتى كتساليو. هنا كتاخذوا شوية ديال الفرماج الاحمر، شوية الفرماج الموتزاريلا، هنا كاختياري، الا كاينين ما كاينينش ممكن تستغناو عليهم، ما كاين اي حاجة الا كانت كما هي يكون احسن. شوفوا هنا البسطيله ديال الحوت حنا عارفينها غالية بزاف صراحة، لهذا ممكن انكم تستغناو على شي حاجة، ممكن تعوضوها بشي حاجة، داكشي اللي عندكم في الدار متوفر. ممكن انكم ديروا غير شوية ديال الكالامار، شوية ديال la dinde فقط، على حسب. هنا كتشدوا الكروفيت كما شفتوا كتوزعوه كامل على الورقة، ماشي شي واحد ياكل شي واحد ما ياكلش الحوت. صافي هنا تاني نفس الشيء الكالامار. هذه البسطيله يعني تقليدية ديالنا، راكم كتعرفوا يعني ما شاء الله المغاربة راه معروفين، البسطيله راها مغربية ومعروفين يعني تبارك الله في الابداع ديالهم. كتاخذوا الفرماج ديال الساندويتش كديروه، تحكوا شوية الفرماج من الفوق موتزاريلا، صافي، وتجمعوها وديروا لها شوية ديال بياض البيض. وهنايا كتزينوا، كتشدوا la dinde fumée هذا وكديروا واحد العويد ونديروا واحد ال tomates cerises باش كتزينوا، والفرماج محكوك. وهاد البريوات هادو تا هما راه كيتعمروا. وبالنسبة للبيض السمان تا هو كنديروه في ال pavot، وهذا هو الشكل ديالها، وتزينوها باش ما بغيتو.